اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا الكريم الأكرم، صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا الكريم الأكرم، صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك ربي باسمك العظيم تكفيني شر الحاسدين. مولاي فرج عني همي، أنت مجيب السائلين. اللهم إني أسألك ربي باسمك العظيم تكفيني